لقمة الباشا من أشهر الحلويات التركية وأسهلها. رح أفرد كوب من جوز الهند الصينية، وهضيف الحليب، وهحليه مع أحلى سكر، سكر شعبان. وحرك وحرك ليصير القوام كثيف. ولنكهة طيبة هضيف الفانيلا من أمريكان جورمي. وهضيفها فوق طبقة جوز الهند. وهتركها تبرد لمدة ساعة. ونحضر الكريمة المخفوقة. وافردها فوق خليط الحليب. ومع رشة عسل هتكمل الوصفة الطيبة.